تسلم البطن الجابتك يا العطا. والله فاشينا في الميليشيا دي فشة، مريح اعصابنا في الميليشيا دي، بقينا النوم يا اخي، الواحد بقى ينوم ساعتين يا اخي. العطا مما مسك رئيس الاركان بقينا النوم ساعتين، زمان نوم ما بنوم. ما حدث اليوم يا جماعة في نيالا، ما حدث اليوم في نيالا من ضربه لكل القادات بتاع الدعم كانوا موجودين داخل الاجتماع. يقال انه انجغموا قادات كبار جدا في الدعم لحد ما قطعوا الاتصال في نيالا. الليلة الجريمة تم في نيالا، اول حاجة المطار، مخازن، ما كان لقادة الدعم كلهم وتحديدا الكل، لن ينجو احد، لن ينجو احد في نيالا. الناس اللي كانت مجتمعه في نيالا الليلة لن ينجو احد، يعني تحديد الكل. يعني شنو؟ يعني لا حميدتي ولا الجنجويد ولا القحاطه يقدر زول يجتمع على اراضي سودانيه. تعالوا اتبعوا تاني كان فضل فيكم حاجة. اقسم بالله ما حدث في نيالا اليوم هو ضربه زلزلت ما تبقى من ميليشيا الدعم. الناس دي كانت مجتمعه وقال لك نيالا امان، وجابوا لهم دفاعات جوية جديدة. تم جغم الدفاعات الجوية وتم جغم المطار وتم جغم المجتمعين وجلهم من القادات البارزين في ميليشيا الدعم. اتحدى الدعم، خليه يطلع حسي يقول انا كذاب. ليه قطعتوا الاتصالات في نيالا؟ ليه قطعتوا الاتصالات في نيالا؟ ليه حجبتوا الاتصالات في نيالا؟ انتوا الليلة نيالا دي قايمة وقاعدة. قال لك في ناس بيرفعوا احداثيات من داخل نيالا. نحن مخترقينك، نحن مخترعين حبوبتك، مخترقين حبوبتك. واتحداكم تطلعوا توروا الحدث لكم في نيالا شنو يا جماعة. باختصار اليوم الجيش السوداني او نسور الجو استباحت نيالا، ونحن قاعدين نسأر لشهدائنا ولبنيتنا التحتية. الما ضربت دعم، ضربتها اثيوبيا، ضربتها اثيوبيا. جيشنا ومشتركاتنا اللي بتضرب فيهم اثيوبيا، نحن جبنا حقهم وجبنا تارهم. وفي نيالا الليلة كان تحديد الكل، ضرب المنظومة، ضرب المنظومة بتاعت الدفاعات الجوية الجابت دويلة، ضرب المطار ومخازن والاجتماع بما فيه، لن ينجو احد سالم. وان شاء الله حميرتي ذاته يكون فيه، ان شاء الله الاجتماع ده الليلة حميرتي يكون فيه اجتماع كبير. قال لك قاده الحرية والتغيير او قاده التاسيس وقادة الجنجويد. وحتى الان قدر ما تأنينا نلقى لنا اسم من البارزين اثنين ثلاثة كده عشان نجي نشتغل بهم ال live. قال لك الاتصالات ما في نيالا الان، لن تستطيع الاتصال باي زول، قفلوا لك الاتصالات، لانه الخسائر تقال انها في الصفوف الاولى من قادات الجنجويد. عشان كده حجبوا الاتصالات، حجبوا التصوير، حجبوا اي حاجة. الى جهنم وبئس المصير. والراجل اللي اجتمع في نيالا، في الجنينة، في الضعين، اي جنجويدي بما هي الا كان تصوروه وتنشروه بعد 3 يوم. باختصار يا جماعة، طبعا في تسليمات شديدة وفي انهيارات ثقيلة. من باب من التسليمات في واحد اسمه ابو رهف سلم بخمس عربات. كل يوم الدعم المنهار المنقسم على نفسه كل يوم بيسلم مجموعة جديدة، خمسة عربات مع القائد بتاعهم اسمه ابو رهف. وانا علي الطلاق اغير اسمي لانك جنجويد. انا من يوم الليلة يا جماعة حردت اسمي، مش مستسلم، ما عندي لك حاجة، يعني حردت اسمي ودار اسمي نفسي بشنب ابو رهف ذاته. انا ما ده عشان في جنجويد اسمه ابو رهف، ها في جنجويد اسمه ابو رهف، حتى وان استسلم ذاته انا حسمي نفسي بشنب. تاني ما في زول يقول لي ابو رهف. كعيرته لما لقيت كاتبين استسلام القائد ابو رهف اليوم في ميليشيا الدعم الرمح حردت اسمي من يوم الليلة اسمي بشنب. وتتواصل الانهيارات والتسليمات، الانهيارات والتسليمات. ويا جماعة في تاني ناس كبار في الدعم الان قاعدين يسلموا. انتبهوا يا جماعة، الشغلة دي ماشية منتهية. عجل عجل، السافنه ده خلاص امره انتهى. هسه قاعد يسحب فيما تبقى من قواته، دي قوة السافنة قاعد يسحب فيها. يا أبناء المسيرية وإني لكم من الناصحين قبل فوات الأوان. الدعم انتهى، كل قاعد يقادر يا جماعة. قال لك الاستخبارات ما قادرة تلحق على الاتصالات الجاية من صفوف الدعم عشان تستفيد من العفو العام. فيديوهات شغالينها الجنجويد كلها كذب وطلس، كلها فيديوهات عشان يشككوك في قيادتك. الحاجة المهمة. الليلة الميليشيا دي بكاياتها حتظهر بعد شوية. حتشوفوا البكا التقيل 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 الجد جد لما يبدوا يسربوا الناس المدغومين من الصف الاول. هسه نحن قدر ما اتحدنا نلقانا كده من الناس اللي بنعرفهم هناك، ادينا صوره صورتين مبدئية للانفجارات اللي هزت نيالا. نيالا الان تحت رحمه القوات المسلحة، تحت رحمه نسور الجو. دون يا العطا وربك بهون. تسلم عليكم الله، اقطعوا ده، اقطعوا الفيديو ده ودوه لحد العطا. عليكم الله الفيديو ده اقطعوه، اي زول يقطعه يعلق عليه بالتعليق اللي هو دايرة. تسلم البطن الجابتك يا العطا. طب جوانا النار حتى ضحكنا، بنضحك من هنا. تتذكر اهل الفاشر، تتذكر اهل الجزيرة، تتذكر المساليت. اقسم بالله الواحد نوم ما بنوم، لكن فاشينا فيهم يا العطا.